انجلش الصف الثالث الترم الاول يونت 6. اهلا بيكم في قناتنا قناه طيور الجنه التعليميه. ما تنسوش قبل ما نبدا لايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. دلوقتي هنبدا مع حصه ماس اللي هي الرياضيات او الحساب. يلا نشوف اول حاجه اسمها ايه. اسمها سكوير. ده اسمه ايه؟ سكوير. يلا نتعرف مع بعض على سكوير اللي هو المربع ونشوف شكله ايه السكوير ده. هنا بيقول ايه؟ a square has four sides. 1 2 3 4. يبقى السكوير عنده كام sides؟ كام جانب؟ 4. all sides كل الجوانب are equal. يعني ايه equal؟ يساوي، صح. يبقى كل الجوانب متساوية. يبقى الأربع جوانب الفور sides are equal. طيب it has 4 angles and 4 corners. يعني ايه؟ عندها 4 زوايا قائمة. 4 right angles 4 زوايا قائمة and 4 corner و4 corner جوانب. اهو 4 اركان. ادي 1 2 3 4. دول 4 angles 4 زوايا. وايه كمان؟ و4 اركان. ادي ركن وادي ركن وادي ركن وادي ركن. يبقى 4 corners يعني 4 اركان. طيب يبقى ده قلنا اسمه ايه؟ اسمه سكوير. سكوير يعني مربع. طيب يلا نشوف ده اسمه ايه. اسمه rectangle يعني مستطيل. يلا نتعرف مع بعض على الريكتانجل. rectangles has two long sides. اهو two long sides عنده جانبين طوال. وايه كمان؟ و2 short sides وجانبين قصيرين. وايه كمان؟ 4 right angles 4 زوايا قائمة. 4 right angles و4 corner. يعني 4 corner قلنا يعني 4 أركان. ادي 4 أركان. طيب يبقى ده اسمه ايه؟ rectangles. يبقى الريكتانجلز عنده 2 طوال ضلعين طوال وضلعين قصيرين. طيب بعد كده ده هناخده اسمه ايه؟ اسمه رومبس اللي هو معين. رومبس has 4 equal sides. يعني ايه؟ عنده 4 اتجاهات. 4 ايه؟ اتجاهات. ادي 1 2 3 4. 1 2 3 4 4 اتجاهات و4 angles و4 زوايا. بس بشرط sometimes different. الاربع زوايا دول يعني ساعات بيكونوا مش قد بعض، بيكونوا مختلفين. مش لازم يكون قائمة، مش لازم، بيكونوا ساعات مختلفين. طيب وايه كمان؟ و4 corners وعنده برضو 4 ايه؟ corners. يبقى ده اسمه رومبس. طيب هناخد درس الفونكس. يلا نشوف الفونكس جايب لنا ايه. جايب لنا كلاون. يبقى الاو مع الدبليو او كلاون. طيب وايه كمان؟ كاو. وايه كمان؟ فلاور. وايه كمان؟ دي اسمها كلاود. برضو الاو مع اليو او كلاود. وايه كمان؟ باوند. وايه كمان؟ ماوس. امال ده اسمه ايه؟ ماوث. التي مع الاتش بتنطق زي ف ساوند. ف ماوث. طيب سؤال الهوم وورك. what is it؟
What is it؟ الشكل ده اسمه ايه؟ هسيبكم تكتبوا لي الإجابة في التعليقات، والشاطر اللي هيكتبها صح. كنتم مع قناة طيور الجنة التعليمية. ما تنسوش لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.